اهلا بيكم معانا مره تانية. معاكم الدكتور طارق عبد الحميد، وبنكمل اسئله الايجيبشن ميديكال لايسننج اكزامينيشن الاملي. 42 years old woman presents ب upper midline mass هنا اهوت that has been present for over a year، يعني بقى لها سنه يعني معاها. she has a history of partial gastrectomy في المنطقه دي for a perforated ulcer قبل كده، عملوا partial gastrectomy وفي ماس في الحته دي. عملنا اكزامينيشن الماس حوالي 5 سنتيمتر، يعني المفروض ان سايز سوفت نون تندر اند ريديوسبل. طالما بيتكلم سوفت نون تندر ريديوسبل دي بنتكلم على نوع من الهيرنيا طالما ريديوسبل دي. which of the following the most likely diagnosis، يعني من العقل كده مكان انسيجن بتاع حاجه جراحيه حصل هيرنيا تسمى طبعا انسيجنال ايه هيرنيا. دي طبعا ايه بيبقى ايه في مكان الانسيجن زي ما احنا شايفين كده، ايه الماس اللي بتبقى ريديوسبل، ونوع من الهرنيا مكان ضعف المكان في الابدومينال وول في مكان الانسيجن. عندي بعد كده واحدة في الأسبوع ال 24 جاية، وفي دي الفورث بيريناتال فيزيت بتاعتها. في الأسبوع ال 24 عامة في حاجات معينة بتتعمل. هو ذكر إيه نورمال باب سمير، بلفيك اكزامينيشن كان اوكي، البراد جروب ذكرها، لكن هو بيسال ايه الموست ابروبت نيكست ستيب هنا. يوجولي في الاسبوع ال 24 يعني يفضل نعمل اورال جلوكوز تشالنج تيست فور دايابيتس. الحقيقه حاجات الريسس مش دلوقتي، زائد كل الانفستيجيشنز الاخرى تعتبر حاجه بتتعمل في حالات سبيسيفيك، لكن اللي هو جنرال لاي واحده بريجننت في الاسبوع ال 24 جنرال نحب نعمل لهم ايه اورال جلوكوز تشالنج تيست، اللي هو انا افكركم بيه بنخلي العيانه تنام فاستنج وبعد كده تصحى الصبح تاخد عصير، وناخد سامبلز ونقيس كذا مره بعد السامبلز. يعني فقسنا في الاول الفاستنج وقسنا بعد ما ادينا العصير، ويبقى فهي هتنام وتصحى فاستنج هنقيس، وبعد كده تاخد العصير ونقيس بعده كذا مره ونعمل لها ايه جلوكوز تشالنج تيست عشان نشوف احتمالات الجستيشنال ايه دايابيتس. فده من الحاجات التست الروتينيه، ولذا حينما ذكر هي جايه في الاسبوع ال 24 وكل حاجه سيمز اوكي معاها، هيبقى مش ناقص غير ان انا اتابع بايه باورال ايه جلوكوز ايه تشالنج تيست زي ما احنا شايفين كده في الاسبوع ال 24 ده التايمنج بتاعه. The signs of acute respiratory distress او adult المفروض respiratory distress syndrome include all of the following. هي بص adult واكيوت كمان. الاكيوت respiratory distress syndrome عامة كل دول موجودين فيها ما عدا حاجه واحده، تاكيبنيا. طبعا تاكيبنيا من الهايبوكسيا العاليه، working الى نزاي يقينا بالذات عشان ايه الجاسبينج فور اير، بتلاقي النوز حتى ايه تتسع الالانيزاي تتسع كايه منها تدخل ايه اير. انتركوستال ريتراكشن من برضه الدرايفنج فورس عاليه جدا للريسبيريشن، ممكن نلاقي ايه انتركوستال ريتراكشن في المسلز. suprasternal and subcostal recessions yes it is possible مع برضه اي ريسبيراتوري ديستريس عنيفه لما تحصل. الكلابنج ده حاجه محتاج حاجه كرونيك، يعني مثلا ايه كرونيك هايبوكسيميا، كرونيك كانسر، كرونيك سابيوراتيف سيندروم، حاجه مده طويله عشان تعمل لي الكلابنج. فانا يوم ما الاقي الكلابنج الحقيقه يعني دي الحاجه الوحيده اللي اكسبت هنا. فهو بيقول الاكيوت ريسبيراتوري ستريس معاها كل دول تاكيبنيا، وركينج الانيزاي، انتركوستال ريسيشن الخ. لكن معهاش ايه معهاش كلابنج ده مش حاله اكيوت، دي حاله كرونيك مده طويله مطوله. الاكيوت ريسبيراتوري ستريس سندروم تبقى الفلافي اكسديتس ماليه اللنج كده، واهم حاجه بتشخصها الحقيقه ان البارشال ارتيريال اوكسجين للفراكشنال انسبيرد اوكسجين بيبقى اقل من 200 regardless الليفل اوف بوزيتيف اند اكسبيراتوري بريشر. اشرحها لكم دي. هي المشكله الديفكت هنا في الايه في البيزمنت ايه ممبرين بتاع الايه الالفيلاي، ديفكت في البيزمنت ممبرين. فمهما زودنا الفراكشنال انسبايرد اوكسجين هنا اهوت في الحته دي في اللي هو ريجاردس للبوزيتيف اند اكسبيراتوري بريشر، وزودنا بريشر يوصل اير واكسجين،
البارشال ارتيريال اوكسجين بيفضل ايه واطي، لان انا مش عارف اعديه من هنا. المشكله في التعديه في البيزمنت ممبرين هنا هو. فالبارشال ارتيريال اوكسجين في الدم بيفضل واطي، ونسبته هتبقى الفراكشن انسبايرد اوكسجين اقل من 200 لانه قليل. ما هو لما طالما ده قليل يبقى النسبه قليله، فبتفضل اقل من 200 لو قارناها بالفراكشن انسبايرد اوكسجين regardless الليفل اوف بوزيتيف اند اكسبيراتوري بريشر. حتى لو زودنا البوزيتيف اند اكسبيراتوري بريشر وحاولنا نوصل اير، برضه هتفضل ايه واطيه البارشال ارتيريال اوكسجين، والريشيو بينها وبين الفراكشنال انسبايرد اوكسجين اللي انا بديهوله في الاكسجين الايه اللي انا بديهوله من بره. فالارتيريال بتاعه هيفضل واطي، وده هو الحاجه اللي تشخص لي ايه الادلت او يعني الاكيوت ريسبيراتوري ايه ديستريس سيندروم عامه، لان ديفكت في البيزمنت ايه ممبرين. What is the preferred treatment of anaphylactic shock؟ وبلايندلي ادور على كلمه ادرينالين فين؟ ايوه ابينفرين هو الادرينالين، هو نفس الايه الكلمه انجليزي وامريكاني يعني ابينفرين الاسم الاصلي بتاعه. فهدور على فين الابينفرين. طالما تريتمنت اوف انافيلاكتيك شوك لازم تبقى محفوظه دي على طول بتتاخد. وقلت لكم حتى اجيب لكم صوره من فوق اللبس نفسه. اعراضها طبعا الفيشيال ايديما في العينين واللبس والراش وابدومينال بين من الرجيك رياكشن في الانتستين. كل ده بيعمل ايه الفيتشر اوف انافيلاكسيس اللي هي جنرال ايديما جامده في الفيس، واللبس بالذات بتبقى انلارجد او ايديميتاس وراش وابدومينال بين. ده يتلحق على طول العيان ايه بانترا ماسكولار ايه ابينفرين، اللي شويه لو صبرت عليه هتسد الايه الايرويز وتبص تلاقي دخل في سترايدر ومأساة. فالانترا ماسكولار ادرينالين هنا لايف سيفر مش لعب عيال يعني. الحاجه هنا السؤال ده 8 years old طفل يعني accidentally hit in his abdomen، يعني اخذ ضربه في الابدومن ايه باي فوتبول، يعني كان بيلعب وضربه كبيره قوي في الابدومن. After several minutes of discomfort he seems to be fine. Over the ensuing 24 hours, however, he develops a fever, abdominal pain radiating to the back and persistent vomiting. يبقى بعد شوية من التروما الابدومين develop fever. افتكروا دي abdominal pain radiating للباك بتاعت مين دي البانكرياتايتس and persistent vomiting. دي تمشي قوي مع traumatic forms of pancreatitis حصل. On examination, the child appears quite uncomfortable. The abdomen is tender with decreased bowel sound throughout, but especially painful in the mid-epigastric region. يبقى decreased bowel sounds موجود و painful المنطقة الابيجاستريك region with guarding كمان، يعني في tenderness هنا في examination. Which of the following tests is most likely to confirm the diagnosis؟ هنا طالما في تروما وحصل abdominal pain acute radiating للباك والمنطقه بدات تبقى تندر في الابيجاستريوم، ده لايكلي بانكرياتايتس، وبالتالي السيرم اميليز ليفل هو ايه الاجابه الايديال هتكون لحاله زي كده. لازم القطها على طول ان دي غالبا اكيوت بانكرياتايتس وحلها سيرم ايه اميليز هو بيبقى elevated. فهنا دي حاله ايه اكيوت بانكرياتايتس، دي بوست تروماتيك اكشولي بانكرياتايتس زي الايه الحاله اللي عندنا بالظبط. فدي كانت متاخده اهو ادي السي تي سكان ومصور الايه البانكرياس والهيماتوما، ودي بوست تروماتيك ايه بانكرياتايتس كانت حاصله. وبرده في صوره ثانيه لبوست تروماتيك بانكرياتايتس، شوفوا شكلها عامل ازاي. في واحده ثالثه كمان ان هوت اكيوت نيكروتايزنج بانكرياتايتس بقى بتبقى ديفيوز كده اهوت وفي نيكروزس في كل البنكرياس. حبينا بس نقلب كام صوره ايه في انواع الايه البنكرياتايتس المختلفه. لوكالايزد هنا شويه الهيماتوما، هنا هوت هتلاقوها اكبر حجما بمراحل. هنا هوت ايه دي ديفيوز نيكروتيك بقى نيكروتايزنج بنكرياتايتس، دي الستوري بتاع البيلياري ستونز وكده اللي بتعملها. حبينا بس ايه نتعرض لكام نقطه. لكن اكيوت ابدومينال بين مره اخرى ورادييتنج للباك، مخ يروح على البنكرياتايتس وعلى الايه السيرم اميليز ليفلز، دي من اهم الحاجات في التشخيص. وننتقل للسؤال القادم باذن الله.